علشان تعملي اكله من صدر فرخه واحد نعمل ايه؟ صدر فرخه واحد وعايزه اكل العيله كلها، باقي عندي من امبارح شاريه اي حاجه. هنعمل اكله عظيمه جدا كن زمان بيعملوها كبارات البلد، وهي الشركسيه. سهله جدا وبسيطه خالص. صدر الفرخه ده اسلقيه. شوفي بقى الكلمه صدر فرخه وشركسيه، شوفي العظمه. هتجيبي تعملي رز ابيض، تمام، وبعدين هتجيبي شويه فول سوداني قد كاسين جمله هنجيبها له الكلام، استغفر الله العظيم يا رب مالناش دعوه بيه. ده هتجيبي شويه فول سوداني صغيرين كده، ده اللي هنشتغل بيهم. صدر الفرخه هتسلقيه، تمام. طب عايزه والله تعمليه بشويه سمنه على النار ماشي، انما زي زمان انا بجيب لك الطريقه الاصليه يعني على اصله. هو كان يسيبوا الفرخه تتسلق وتتهري ويروحوا مفصصينها. فهنعمل احنا نفس الموضوع ده مع صدر الفرخه، هناخدها نفصصها ونسلقها ونهريها قوي قوي، وناخدها نفصصها ونحطها على الايه؟ على الرز. طيب هنعمل ايه تاني؟ عندنا عيش فينو. عيش فينو هنجيبه ونقشره، حاولي قدر الامكان يكون ناشف باين وتقشريه عشان نمشي على اقصار. هنحطه في الخلاط مع شويه لبن وشويه الايه وشويه السوداني وشويه الايه ملح وفلفل وخلاص على كده. بعد كده هتروحي حاطه الرز، حاطه على وشه بقى الفراخ المتقطعه، وتروحي صبه عليه بقى ايه شويه الشوربه مع شويه اللبن اللي ضربناهم في الخلاط مع شويه السوداني، ويبقى ده الصوص بتاعهم. وممكن تحطي كمان فصين توم في الخلاط، بس كده.